ما كنت حابة ارجع لعادل، كنت زعلانة منه كثير. الحمد لله انه طلعتي عايشة. عادل عرف اني متت؟ ايه اكيد. وشو سوى؟ شو سوى؟ يعني زعل كثير وقعد يبكي مثل الولد الصغير. عن جد؟ لك ايه. بس المشكلة بهالحرباية اللي عنده. بعرف، شفتهم طالعين سوا. هني شافوكي؟ لا، ما خليتهم يشوفوني. بتعرفوا شغلة؟ شو؟ أنا فكرت كثير، لقيت حالي إني أنا بحبه كثير لعادل، وبدي حارب الدنيا كلها كرمال ارجع له. بس ما الحرباية علقتوا فيه. ما حخلي الحرباية ولا غيرها ياخذوا مني عادل. برافو عليك، عن جد برافو عليك، هذا هو الكلام المضبوط. شو بدنا نساوي؟ عندك شي فكرة؟ ايه. شو؟ شو احكي؟ منخليها لرودينا تظهر له على انها شبح، وانتم بتعرفوا عادل بيصدق وبيآمن بقصص الاشباح والجن كثير. طيب وكيف رح نعمل هيك؟ بسيطة، ما تعتلوها. بس كيف؟ رودينا رح تنزل على عادل على انه هي شبح وبدها تخلصه من سالي. يا دلي، وبركي جن الزلمة. لا تخافي، انا رح اعمل مؤثرات صوتية، عرفت شلون؟ وبحط هيك بلعب بالكهرباء وبعمل له جو بحيث انه يخاف ويصدق الموضوع. والله فكرة. إيه بس في مشكلة، وين بدنا نخبيها لرودين؟ أنا بقول لكم وين. وين؟ في أوضة سرية بالبيت ما حدا بيعرفها غيري. شو هالحكي؟ عن أيام جدي الله يرحمه، بس اوعى تجيبوا سيرة لحدا. لا ما حنجيب سيرة، يلا قومي ورجينا يلا. قومي خلصينا، قومي يلا بسرعة. بس يعني انت متأكدة انه في؟ يلا هون. شو رأيكم بهالأوضة؟ شو ها؟ صار لي 5 سنين بهالبيت مالي عرفان انه في هيك مكان. هيدي الأوضة ما حدا بيعرف فيها، وأنا حاطة فيها الأغراض اللي ما بدي إياها. ايوه والله العظيم، يعني هي الكراكيب انت اللي حاطيها هون؟ ترى قلتي لي جدك هو اللي عامل هالغرفة. والله جدك ذكي كثير. الله يرحمه. والله مالك قليلة، بس أنا شلون بدي أسمعهم وشوفهم؟ هي بسيطة لصقتي. شلون؟ شوفي شو بنعمل. بنجيب كاميرات بنحطهم بغرفة مكتب عادل، تمام؟ ونجيب لابتوب كمان بنحطه هون وبنوصلهم على بعض، وهيك بتكوني انت شايفة كل شيء عم يصير بالمكتب. حلو حلو. برافو حبيبي، محضر لك كل شيء. ولا شيء بعجبك انا. ايه بس يمكن بصير عندنا مشكلة. شو؟ كيف بدك تسمعي شو عم يصير هنيك؟ ايه هي بدك تحط. ايه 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 لا مو غير الكاميرات، حط لك مكبرات صوت هنيك. تمام. وهيك بكون عم يعني عم تسمعي كل شيء عم ينقال. okay. لك هيك اجباري بيصدق الموضوع، بحس انك عن جد روح لانك عم تسمعي وتعرفي كل شيء. انا موافقة على كل شيء. زبطت القصة هيك صح؟ ممتاز. طب شو رأيكم حط مكبر مو ميكروفون، مكبر صوت، مشان لما تظهري له انت العادة شو بنعمل؟ بنحط له هيك اصوات مخيفة. يوه شو رأيك؟ لطيف. ممكن نلعب بالكهرباء كمان، ممكن نلعب بالكهرباء هيك بسد. يخرب ذوقك، شو هالعقل هذا؟ لابسك توب ابيض. ايه معقول؟ توب ابيض صح، معك حق، برافو عليك. لتجننوا للزلمه. هيك بصدق القصة منيح. okay خلونا نبلش. يلا يلا يلا. وهلا هيك بكون انا ركبت الكاميرات بكل مكان بالبيت والمؤثرات الصوتية. يعطيك العافية. يلا خلونا نطلع لفوق على الخلفية. يلا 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 روحي روحي روحي. يا اخ يا سالي، اخ اخ يا سالي، ما بصدق. سلامتك تقبلني، سلامتك. اوف اوف. شبك، شو صار لك؟ ما كنت افهم. عندي وجع معدي ما بيفهم. شو صار لك؟ ما كنت افهم. عندي وجع معدي ما بيفهم. كنا سوا وليكني ما صار لي شيء. ما بعرف كله من هون من هون مش عارف. عليك سلامتك، بعمل لك شيء تشربه؟ عن جد؟ لا عم بمزح تقبل. حبيبي ايه بسرعة. يلا بسرعة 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 يا سالي، أنا موجوع. يعني روح اقتله. يا سالي. بدك تطولي بالك، روقي شوي لا تنجح الخطة. شلون بدي روح؟ مو شايفين شو عم يصير؟ بدك تطنشي تيمشي الحال. طولي بالك يا رودينا، خلينا نكمل. شو هو هلا؟ خي شو هالايدين السحرية يا سالي، ارتحت. إيه شو بكي شاردة؟ شو بشو شاردة؟ ماشي انسى. شو انسى يا سالي؟ احكي. صراحة شاردة بعلاقتنا. شو بها علاقتنا؟ يعني منظرنا قدام العالم، الجيران، اختك، قدام خطيب اختك. انه كلهم بيعرفوا انك انت سكرتيرتي وبس. عادل ما بصير نستغبي العالم. اختك بتعرف عز المعرفة انه انا وياك العلاقة بيناتنا هي مانا مجرد سكرتير وشخص بتشتغل عنده. طيب حتى اهلي بلشوا يشكوا بالموضوع. شو المطلوب؟ شو الحل؟ حل وحيد. شو هو؟ وما في غيره، انه نبعد عن بعض. نعم؟ مستحيل. أنا مستعد أعمل حي الله شيء تأبقى معك، ما بقدر أعيش من دونك. ولا أنا فيني أعيش من دونك، بس شكلنا ما عاد أبدا مزبوط قدام العالم. إيه لا حبيبتي ما حزرتي. طيب إنه على الأقل اطلع اخطبني. أخطبك؟ إيه وين المشكلة؟ بخطبك وبخطب بيك كمان. بس في مشكلة صغيرة. اختي. هي اصلا اختك ما بتحبني ابدا. بس على القليلة بتحبني لإلي. انطريني انا بعرف اقنعها. العوض. ليك عم تغير ديكور المكتب. شو عم تقولي؟ فرجيني فرجيني شو؟ شو؟ العوض. أنا نازلة لعندهم. فهمت عليكي، أنا رح أجهز لك الجو. يلا. عادل عادل، شو عم بيصير؟ عادل يا عدولتي. شو هيدا؟ حبيبي عدولي. شو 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 عم بيصير؟ عم شو عم تدور يا حياتي؟ معقول؟ شو هو اللي معقول؟ لا اكيد انا عم بيتهيألي، اكيد انا عم بحكي مع حالي. لا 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 يا عمري انت عم تحكي معي. نعم رودينا. رودينا يا عيونا لرودينا. اكيد انا جنيت، اكيد انا جنيت. قولي احبك كي تزيد وسامتي. فبغير حبك لا أكون جميلة. بحب الناس الرايقة اللي بتضحك على طول وبتونس بيك وانت معي. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، انا اكيد جنيت. انا هيدي الافلام الرعب اللي عم بحضرها والكتب لا لا انا جنيت. بعيد الشر عن قلبك يا روحي. لا انا عم بتهيألي هالشيء. انا لازم اشوف حكيم، لازم اشوف حكيم. بس هلا لازم نام لانه ما بيسوى هيك التهيؤات. لازم نام.